السلام وعليكم السلام. اليوم عندنا واحد ال concept جديد سميتو Headshot Talk، غادي نبقاو نجاوبو فيه كل مرة des guests غادي يكونوا اما streamers، content creators، esport players. ال concept كالتالي: وغادي يكون live stream، at the same time كيتريكوردا، au même temps حنا كنسولو هذاك ال guest اللي راه معانا. كاين live stream اللي غتقدروا فيه نتوما الناس اللي كتفرجوا في تويتش دابا تحطوا اي سؤال لل guest ديالنا، ومن بعد après كل 10 دقائق ولا كل 5 دقائق ولا whatever غادي نتشوزيو سؤال واحد وغادي نطرحوه على داك ال guest اللي راه معانا. اذا بغيتي تفرجوا في ال live stream ديال هادشي، تشوفوا كواليس وداكشي كيفاش بدا من الاول من تلاقينا مع ال guest حتى جينا لهنايا، غادي تلقاوه في ال chaîne ديالي ديال stream، تلقاو هنا لتحت مكتوبة هنا. اليوم معنا ال co-host اللي غادي يعاوني في هاد l'épisode هادي، 116. Yo، السلام عليكم. كنبغي نشكر طوفيطه الصراحة على هاد ال opportunity اللي عطاتني باش بحال هكا كنديروا هاد البودكاست بهاد الجمال and داكشي ان شاء الله غيدوز spontané. كل مرة غيكون معنا des guests، الدراري اللي كتكونوا كتعرفوهم ولا اللي غادي تعرفوهم اكثر ان شاء الله في هذا البودكاست. وبالنسبة للناس اللي ما تعرفونيش، c'est 116 116، كنقصر الدراري، كنستريمي في تويتش، كنقصر les jeux variety، فهمتيني؟ بالنسبة للناس اللي intéressés، you are welcome. الا كنتي intéressé بال variety، you are in the right place. سلم عليا، باو، مرحبا بك الصاد. So نهاية الحديث عندنا اليوم الدراري، غادي نقدموا لكم ال guest ديالنا، انسانه محبوبه، محبوبه الجماهير، مغموره، انسانه فهمتيني ذو كاريزما، يا الهي، oh my God، لا ما تقالش، فهمتيني؟ معنا ومعاكم الدراري حكيمه. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ المعسلين والمعسلات، كنشوفكم كاملين. الناس ديال اليوتيوب حتى انايا كنشوفكم، تحياتي لكم كاملين كاملين. كنبغي نشكر توفيطا و 116 على هاد l'invitation وانني ليا الشرف نكون اول وحده جات لهذا البودكاست. كنبغيكم بزاف وشكرا شكرا بزاف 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 على الثقة ديالكم اللي درتو فيا. غادي نبداو الحلقة ديالنا باول سؤال الحكيمه، اللي هو واحد التعريف بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوكش. عطينا واحد التعريف على شكون هي حكيمة وشنو تديري تعريف بسيط. السلام عليكم الناس ديال اليوتيوب. اما بالنسبة للناس ديال تويتش وكيك، I guess كيعرفوني. الناس ديال اليوتيوب، معكم حكيمه، streamer مغربيه، في عمري ما نقولش لكم عمري. كنستريمي تقريبا 2 years دابا، عامين وانا كنستريمي. كندير ال content ديالي، كندير games، كنلعب فالورانت، كنلعب فري فاير، كنلعب GTA، اي game طاحت لك في بالك غتلقاني كنجربها وكنلعبها. Plus عندي partner مع فالورانت، وان شاء الله باغا ندخل partner مع فري فاير، why not؟ ان شاء الله. بالنسبة لل streaming، كنستريمي cooking stream وكندير ال games، وباغا ندير شي حاجة من هنا لقدام ان شاء الله. Catch you there. حلاوه. So صراحة اول حاجة اللي كنسولوا على اي واحد مثلا كيدير شي content ولا شي حاجة هو كيفاش حتى عرف داك ال content، كيفاش عرفتي ال live stream اول مرة كوحده كتفرجي؟ كيفاش عرفتي ال live stream؟ شنو، واش شي واحد وصاك قال لك هذه؟ So الناس اللي ما كيعرفونيش، زعما ما كيعرفوش كيفاش تبديت. بالنسبة لل games، كنت اول game حليت عليها عينيها هي فري فاير. داكشي علاش الناس كيقولوا حكيمة علاش قلبتي فري فاير؟ No، انا ما قلبتش فري فاير، انا رجعت لفري فاير. فري فاير هي واحد ال game اللي كاملين حلينا عينينا عليها. بالنسبة للناس اللي ما كانش عندهم بيسيات، الناس اللي كان عندهم غير تليفونات، راه اول game غاتيليشارجيها هي فري فاير. So انايا في 2017 كانت يلا خرجت داك ال game وبديت كنلعبها وبديت كنتعرف في ال game، حيت كنت اول بنت مغربية كتلعب فري فاير. So كنت كندخل كنلقى غير الدراري وما كاينش المغاربة بزاف، هاد التوانسه، هاد المصريين. داكشي علاش كتلقاني تعلمت المصرية والتونسيه، تعلمتها في فري فاير. الناس اللي ما عارفين شنو تعلمت التونسية والمصريه و l'anglais حتى هي، واخا بنادم ما كيوزهاش بزاف في فري فاير، ولكن حتى هي كانت عندها شي شوية ديال الخدمة انها خلاتني كنهضر شوية ب l'anglais شويه. حلاوه. من بعد بديت كنتعرف على streamers اللي كانوا كيستريميو في الفيسبوك وفي اليوتيوب. في الفيسبوك وفي اليوتيوب من بينهم حشيش، الناس ديال فري فاير يكونوا كيعرفوه، من بينهم هيروشيما اللي كان سميتو حسن، اللي مشى يفطر ومازال ما رجعش. دابا. Yeah، راه الناس ديال فري فاير غيكونوا عارفين الموضوع ديال هيروشيما حسن، وكنسلم عليك من هذا المنبر. كنت كنلعب مع مستقعدين مصري حتى هو. So الناس وفولي، oh my God، كنت انسى فولي. فولي تحياتي. فولي حتى هو كنت كنلعب معاه، واكثر période لعبت مع فولي بزاف. كانوا الناس كيقولوا ليه عيط على حكيمه، ملي كنكون مع حشيشه هو كيقول لهم عيطوا لحكيمه وداك الشيء. So ال community بدات كتعرف واحد الانسانة سميتها حكيمه. تما كاينه قررت انني غادي نشري PC حيت volley وهادو كاملين اللي ذكرت، volley وحشيش ومستقعدين وكلهم كانوا عندهم PC يات. واش هادو ال content creators ولا streamers ديال Free Fire؟ streamers ديال Free Fire، ودابا content creator و streamers تبارك الله عليهم و they are doing good. صافي، في ديك la période ملي انايا شفتهم كيلعبوا PC يات وكيديروا streamers كيديروا streams وبنادم كيسول عليا: حكيمه، بغينا نتفرجوا فيك، حكيمه، you are funny، حكيمه، حيتاش انا كندير reaction، فهمتي؟ like ملي كنموت: ولد الحرام قتلني، علاش يدير لي، علاش، فهمتي كيفاش؟ so داكشي علاش بنادم كان باغي يشوف هاد حكيمة هادي في الكاميرا كيفاش كدير. So so داكشي علاش صافي خدمت، جمعت PC، شريت PC وطلقت stream، وكان اول stream ديالي غنطلقو في اليوتيوب في التليفون by the way. قبل من ال PC طلقت stream في اليوتيوب. عقل على النهار بالضبط بالضبط، النهار ديال اول stream ديالي؟ اول stream غادي تلقيه، اول مرة غادي تورك على ديك البطونه ديال كان من التليفون، ولكن اول نهار في ال PC ولا في التليفون؟ في التليفون، اول نهار غادي. في 2000 I guess، 2018 2000 ولا 2019، no، 2019، 2019 واقيلا في شهر 7 يمكن، yeah، في شهر 7 واقيلا. المهم راه كلشي كاين في اليوتيوب. Yeah، so بديتي في يوتيوب، من بعد من stream يتي في فيسبوك، لا؟ اه، فيسبوك حتى هو stream يت فيه. كان من يوتيوب فيسبوك، من فيسبوك je pense لتويتش و تويتش عرفوني، الا قلت لكم تويتش شكون عرفني عليه؟ عرفوني عليه واحد الدراري كيلعبوا في GTA، كان واحد مصري وواحد سعودي. Oh، صراحة مزيان نعرفوا كيفاش عرفتي تويتش، بلان. ما عمري عرفت ال community ديال المغاربة في تويتش حتى تلاقيت مع دوك الناس ديال GTA. كنت داخله واحد ال serveur ديال العرب. تما كاينه تعرفت عليهم وبقيت كنلعب مع الدراري، وهاد الدري هذا نفسه هو اللي علمني فالورانت، هو اللي وراني فالورانت. فهمتي؟ تما كاينه تلاقيت مع بنت وولد خالتها، وهادو بجوجهم كانوا مصريين، وواحد الدري كان سعودي، هو كان مول داك ال serveur. Okay، so اول مرة عرفتي بحال هكاك تويتش، عرفتي ب community مصريه. مصريه. فهمتيني؟ بال culture ديالهم، باللعيبات. Mais ما عمرك ما زعما تكوني سولتي راسك زعما واش كاينين المغاربة ولا اللعيبات؟ Yeah، هي فين دخلت درت tag ديال Morocco وغيطلع ليا بازويا. اول واحد. اول واحد غنعرف في ال community بازويا، تحياتي ليك وكنشوفك كنسلم عليك. Yeah، so عرفتيه بال tag من المغرب. آه، درت Morocco وطلع لي بازويا ودخلت. نعطيكم واحد اللعيبة c'est بازويا كيسلم عليك. تحياتي بازويا. اخبارك تويتش قبل من 2021 ما كانش فيه ال tag. Really؟ Yeah، and قبل ما عرفتش واش عارفين ولا لا. لا، انا ما كنتش عارفه حيت انا قبل دخلت كيفاش في كنتي تعرف 22. في المغرب؟ كيفاش كنتي تعرف واحد مغربي؟ بال title ديالو، كان كيكتب ال title وكيدير حدا بين قوسين MA. MA. ما كانش كاع ديك اللعيبة ديالك تقدر دير tag Morocco يطلعوا لك streamers. داكشي علاش ملي كندخل عند سكيني كيبقى يقول وهادشي راه ما عندناش في MA، ماشي كيقول Morocco، كيقول هادشي راه ما عندناش في MA، راه كاين ساره انا في MA، فهمتي كيفاش؟ انا was like okay، منين جاب هاد MA؟ ما عمري ما سمعت. اول واحد نسمعو كيقول MA هو سكيني. Yeah، so قبل تحية كانت سكيني. بحال هكا. هي so voilà، من بحال هكاك، من بعد واحد اللعيبة درت دوزتها بالخف اللي هو ال switch من انك كنتي كتلعبي فري فاير وليتي كتلعبي مثلا je pense فالو. GTA، من GTA je pense فالو، ياك؟ اه. كيفاش زعما قدرتي انه صافي واحد الوقيته تحبسي فري فاير، خصوصا كانت عندك واحد ال community، كان عندك كنتي كتعرفي pas mal زعما الناس اللي vraiment يقدروا يعاونوني باش يقدروا نوصل يعاونوك داكشي. en tant que content creator، وخليتيهم ومشيتي لواحد ال niche اخرى اللي ال niche ديالها صغيرة par rapport الفري فاير اللي هي صغيرة مثلاً plus GTA ما و Free كاينش support ديالها في المغرب. First of all، ما كنتش عارفه باللي راه فالورانت ما عندهاش community كبيرة في المغرب. ما كنهضرش على دابا، دابا راه غادي وداك الشيء كيتوسع، okay، ولكن في ديك la période ديال 2022 راه كان فالورانت كانت قليله بالنسبة ليا، حيت انا في l'entourage ديالي ما كاين حتى شي واحد كيلعب فالورانت، literally حتى شي واحد. قليل لك بالنسبه لفري فاير، انت كنتي كتلعبي فري فاير زعما ما جاوك الناس ديال فالورانت في هذيك الوقيته ما كانوش قلالين. بزاف. اه، مقارنة مع فري فاير راهم قلالين. انايا حيتاش غن switch ي من الموبيل لل PC، so يعني فري فاير غتبدل عليا. فري فاير كانوا فيها بزاف ديال المشاكل في المحاكي. شنو هو المحاكي؟ هو ال émulateur. كانوا فيه مشاكل، كان عندي شوية ديال التعنكيش، بزاف ديال اللعيبات. دخلت كنلعب GTA، ملي دخلت كنلعب GTA كنشوف كنضحك على محاكي. دخلت كنلعب GTA، GTA كانت easy. علاش؟ حيتاش خاصك تعرفي غير ال role وتدخلي تلعبي RP. اه، so دخلتي على ال RP. ال RP. كبديه. اه، ال RP هي اللي دخلت، ومع انايا فين ما مشيت كندير حركه، كندير، كندوي، فهمتي؟ انا كنت متنقل، كيبقاو يقولوا لي انت كنت متنقل، فهمتي؟ غادا. ما كنعرف واحد السيد ما كنعرفوش، نقدر نبدا ندوي معاه ونجمع معاه وبصح وهادي، فهمتي كيفاش؟ So كندير ستوريات غير مع راسي، كندير stories، فهمتي؟ المهم تما كاينه فين تعرفت على دوك الناس، وداك الناس من بينهم داك البنت قالت لي: حكيمه، راه كاينه واحد اللعبة سميتها Valorant، كنجلسوا في Discord، راه كنلعبوها تما كاينه. So انا déjà عندي Discord حيت كنت déjà كندخل مع الدراري ديال Free Fire في Discord، كنديروا فعاليات، event. ما معروفة شنو هي event، كنقولوا لها فعاليات. ما كنتش عارفه شنو هي انا فعاليات، يلاه عرفت. هي event كيدخلوا 50 واحد وكنديروا واحد مثلا كنفايتيو، بحال دابا مثلا نفايتيو بوكس، نفايتيو غير بواحد ال knife، ما نفايتيوش بال guns. deathmatch. بحال deathmatch. ما كيكون بحال special events. ولكن كيكون غادي يخسر، اللي غادي يربح كيربح مثلا شي gift، فهمتي كيفاش؟ هادو هما الفعاليات ولا ال events اللي كيكونوا في Free Fire. صافي، من بعد هي فين دخلت ل Valorant. Valorant كانت so easy انني نلعبها حيت هي اصلا ديال PC. طق كتيليشارجا. وحتى ال performance كتلعب. ديالها، حتى زعما ك performance ديالها ما كتحتاجش شي PC اللي مجهد بزاف. Yes، par rapport مع Free Fire راه كتحتاج PC، راه Free Fire بنادم كيحتقرها، كيقول لك وانت عندك PC وكتلعب ليا Free Fire؟ Free Fire راه في ال PC راه صعيبه، راه ال FPS ديالها ما كتفوتش 80 الا ما كانش عندك FPS مزيان، الا ما كانش عندك PC مزيان. فهمتي كيفاش؟ صافي، دخلت انايا وكان عندي شوية ال PC عيان في ديك la période. كنت كندخل كنستريمي، ما كاملة ساعة 2 سوايع كيكراشي ليا ال RP حيت GTA كتكراشي. So بديت كنلعب Valorant off stream. بديت كنلعب Valorant، بديت كنتعلم، بديت كنجلس مع الدراري كيعلموني. كان معنا واحد الدري حتى هو I guess فلسطيني، فلسطيني حتى هو، كان سميتو واحد محمد. السؤال هنا، بديتي كتستريمي في Twitch ولا مازال؟ لا، ستريميت وقطعت حيتاش ال PC ما كانش enough. على ال FPS كان كيطيح ليا لا في GTA لا في Valorant. So انا قلت غادي نبقى off stream، وكنت ديك الساعة كنخدم. هي فين ابجريديت ال PC ديالي، تما كاينه غادي نطلق اول stream. اش من عام؟ في 2022. يا سلام. ماشي اول stream ليا، ولكن اول stream اللي غادي يبدا ب try hard، زعما راه I'm streaming every single day، ديما مع 8 كتدخل كتلقى حكيمة مستريميه، فهمتي؟ وجيت بال concept ديال المعسلين، بنادم معجباتو حيتاش فيها ال dirty mind، so that's it. صراحة بغيت نسولك على المعسلين، زعما كيفاش جاتك اول مرة وشنو كتعني؟ Okay، اولا ال concept ديال المعسلين جا غير تاجا. كنت واحد النهار كنقلب على كنقاد اللعيبات ديال subscribes، كنقول ما بغيتهاش تبقى ديك اللعيبة ديال اللي كتعطيك Twitch زعما عاديه، حتى انا بغيت ندير شي حاجة نحلق على الحاله. دخلت للسيتات كنقلب اللي غادي نشري. انا كاع داكشي اللي كتشوفوه راه غتلقاوه مشاريه، ما كلشي، حتى ديك النحيله اللي كتلحس رجلين شاريها، شكرا. الناس ديال يوتيوب، هادشي كاين في Twitch، اللي ما عارفش، كاين ال alerts وكتشريهم، هذوك ال alerts يكون فيهم animations ودوك اللي Twitch ولا Kick؟ Twitch ولا Twitch ولا Kick. Yes، both of them. صافي، المهم لقيت هاد العسل، عجبوني النحيلات وقلت المعسلين. So بنادم، انا والله حتى في الاول ماشي واخداها as a dirty mind غير تاكتيفا، قلت المعسلين جاية من العسل، جاية من شي حاجة حلوه، من سكر، فهمتي؟ So cute داكشي، ما كنضربش، so cute داكشي. So قلت هذه هي اللي غادي ندير. صافي، ملي درتها وبنادم كيدخل كيجيفتي، كنقول له راه عسلتيها لفلان. انا I was like عسلتيها لفلان، بحال دابا مثلا دخلتي I'm sorry داست، I'm so sorry، دخلتيها 116 وانت تجيفتي subs للداست، وانا نقول لهم oh، 116 عسلها للداست، thank you so much. So it was good one. انا I mean زعما راه السميه، فهمتي؟ السمية ولات حدا عسيله، so سميتو ولات معسله. والناس الله يذكرهم بخير، بحال هادو اللي حدايا كيسمعوا معسلين عسلالو، so dirty mind كيت اكتيفا. هادي منين جات المعسلين. ال concept زوين صراحه، كيعجبني. Yeah، c'est كتشوف الصراحة اللي جيت تشوف en général، كل واحد كيفاش كيقدر يسمي ال community ديالو، كل واحد كيحاول يكون unique. واخا voilà كيما قلتي، واخا dirty mind but still unique هاد اللعيبه، فهمتيني؟ ما غتسمعش عند اي واحد، غتسمعها غير عند حكيمة واللعيبات. And الا بغيتي تكون مع السيده الدراري، تقدروا تشيكيو Kick ديال حكيمه، which is kick.com حكيمه كتقصر. Double K double M. Yeah، بالمناسبه نبغيو نشكروا ال partner ديالنا اللي هما One More Esport. غنخليو طوفيطات. كنشكر One More Esport بعدا على هاد ال opportunité اللي عطاتنا واللي غادي تكون partnership مع Headshot Talk ال season كامله، اللي تقريبا ال season غادي يكون فيها شي خمسة الحلقات، يعني خمسة ديال les guests. اللي ما كيعرفش One More Esport، هي واحد ال org ديال كلشي، ديال ال content creators، ديال streamers، esport players، اي حاجة عندها علاقة بال community ديال ال gaming في المغرب هنايا. So yes, I love One More. Thank you One More على هاد ال push اللي درتي، نقدر نعطي ال idea ديالي كما راها في راسي. Thank you so much على هاد ال opportunity. Okay، normalement ملي دويتي ليا بحال هكاك على Valorant، so لعبتيها بزاف واللعبات، وكنتي كما قلتي كنتي كت try hard ي. يعني كنتي كتستريمي يوميا، عندك واحد stream try hard في stream وفي ال game. في Valorant بالضبط. So على حسب انا ما عارف، مثلا Valorant عندها واحد كدير des collabs بحال هكاك مع des content creators واللعيبات وكتكلف لهم بزاف ديال الحوايج. انت عمرك ما درتي شي حاجة بحال هكا معاهم هما؟ عمرك ما درتي des collabs معاهم direct بحال هكا، انفيتاوك لشي حاجه؟ For now لا، ولكن ما عرفتش علاش انا partner معاهم مع as a content creator، partner مع Riot as a content creator في Valorant. I guess وصلتهم الهضرة ديال انني قلبت وليت غير كنلعب Free Fire، but that's not true. انا مازال كنلعب Free Fire، مازال كنلعب Valorant، وغنزيد جيمات واحد اخرين، حيتاش في الشروط ديال Valorant اولا ديال Riot هو نكون 30% ديال ال community ديال ال content ديالي، وهذاك الشيء مازال محافظ عليه. Yeah، ولكن انا ال plan هو انه اللي كنت سائل انا مع راسي هو مثلا في 2023 ولا 2024، علاش ما تانفيتيتيش في هذيك الوقيته، خصوصا like ك content creator الاخرين اللي كنشوفوا مثلا بلا كيتانفيتا، ولكن انت واخا تقريبا فهمتيني you are the same بحال هكاك في ال viewer، في اللعيبات، في ال content، في ال numbers وداك الشيء، mais علاش الاخرين وانت مثلا لا؟ عندك شي فكرة على هاد اللعيبه؟ ما عنديش فكره، ربما حيتاش مازال ما تعاملوش معايا بحال هكا، اللي مازال باش نكونوا واقعيين، okay. انايا عندي واحد الشركه، ياك؟ Déjà تعاملت مع واحد ال content creator، مشاو لبلايص وما داروش ليا الشوهه والفضيحه، so غادي تكون شي حاجة واحدة اخرى غنعاود نانفيتيهم. ربما نسالهم، ربما مثلا انت content creator معايا ولا وطوفيطه، غنقول لكم واش بان لكم فلان راه content معنا ولكن عمرنا ما تقنا فيه نجيبوه، واش بان لكم، واش كيبان لكم capable ولا لا؟ فهمتي؟ هذه وحده. ثانيا، الحاجة اللي انا كنشوف هي مثلا المغرب فيه بزاف ديال ال content creator، ما غاديش يقدروا يتكلفوا بينا كاملين، so basically كيتخادوا جوج ولا ثلاثه. فهمتي؟ داكشي علاش ما عرفتش كيفاش كيتبيكاو، ولكن انا كنقول حيتاش الناس قدامين معاهم، ربما حيتاش كيتيقوا فيهم، كياخذوا الافكار من عندهم. هادشي ديال السفر، انني ما مشيتش لشي event ديال ال Riot وداكشي. اما بالنسبة للايفنتات اللي كيداروا اونلاين، حضرت لثلاثه. لا، منظمهم Valorant نيت؟ Yes، مع yeah. كانت ديال Riot وواحد في المغرب، كان اول I guess event غاديروا Riot في المغرب، كنت حضرت ليه. ولكن برا المغرب مازال ما تانفيتيت حتى شي حاجه. I hope so شي نهار نتانفيتا. هادو اللي في المغرب ثلاثة بهم اونلاين، حتى واحد ما IRL؟ لا، واحد اللي لا، كانوا ثلاثة اونلاين وواحد اللي real life، yes. Okay، so كانوا ثلاثه، هذا واحد IRL، okay. شنو بغيت عاوتاني؟ طاح لي واحد السؤال نسيتو. بغيت تسولي شي حاجة طفيطه؟ الشاط اللي بغى يسول شي سؤال. Okay، كاين السؤال ديال كوسبي سولك علاش درتي transition من Twitch ل Kick، وبنات بزاف ديال البنادم ما عارفش علاش مشيتي من Twitch ل Kick. السؤال الثاني ديال الضامي قال لك شنو الحوايج اللي عجبوك والحوايج اللي ما عجبوكش في ال community المغربية ديال Twitch؟ ديال Twitch، حيت قلبت، okay. غنجاوب على الاسئلة بجوج حيتاش بجوجهم بزاف ديال الناس ما فاهمينش. اولا، علاش بدلت من Twitch ل Kick؟ Twitch ما بقاش باغيني، هذا هو الجواب اللي كنقول. علاش؟ Someone كي اتاكيني، ما عرفتش شكون هو. الانسان كيخسر فلوس، فلوس صحيحه، باش كيدير ليا fake subscribes، كيصيفط ليا، كيشري داك subscribes اللي رخاصين وكيصيفطهم 200 300 وكيريبورتي عليهم، plus كيدير ال bits حتى هما كيصيفطهم ليا. ديك المرة جاتني 7000 bits وريبورتاني عليها. So. So I'm getting attacked by someone اللي انا ما كنعرفش، بحال اللي ما نعرف شنو دايرة له. انت ما عرفتش الظروف اللي انا كنعيشها، ما عرفتش الحياة اللي انا كنعيشها، ما عرفتش المسؤوليات اللي انا كنعيشها. ما غاديش نقول لك زعما منك الله وداك الشيء. نتمنى توقف داكشي اللي كدير، حيت for real كتاديني انايا وكتعدي عائلتي، حيت هذيك هي البلاصة الوحيدة اللي كنسترزق منها الله. ما كنخدمش وما باغاش نخدم وانا مريضه، ما نقدرش نخدم. So الحاجة الوحيدة اللي كنديرها هي ديال انني كنستريمي بال passion ديالي. كنصبر على اي حاجة كاينه. كنحاول انني نستمتع بداكشي اللي كندير. ال passion ديالي هي ال gaming، so كنحاول نسترزق منها، زعما تدخلني فلوس قليله ولا كثيره. انا غير الا خلصت الماء والضو وخلصت الويفي راه it's enough for me. So هادشي اللي بغيت نقول. اما بالنسبة لل community ديال Twitch مقارنة مع Kick، community ديال Twitch community زوينه، محترمين. ماشي كلشي of course، راه فيما مشيتي كاين طوب وحجر. بالعكس، ال community ديال Twitch كنبغيها بزاف. داكشي علاش كتلقاوني ملي بديت كنستريمي في Kick ما قلتش الناس ديال Twitch اجيو ل Kick، فهمتي؟ علاش؟ حيت انا عارفه دوك الناس ديال Twitch ما غاديش زعما عندهم واحد الحب كبير ل Twitch، فهمتي؟ كيقول لك انا ما نمشيش ل Kick، واخا راه غير slash like غتبدل kick.com twitch.tv ب kick.com وغادي تدخل تفرج في داك الانسان اللي عزيز عليك وغاتسيبورتيه، و it's mean a lot for us. صراحة حنايا ال streamers اللي مشينا لل Kick it mean a lot الى جيتو تفرجتو فينا في Kick، فهمتي؟ كتدعمونا ماديا ومعنويا، حيتاش بسببكم راه غادي نبقاو نتخلصوا للسوايع. هادي علاش مشيت ل Twitch، مشيت ل Kick، وهادي علاش واش Twitch احسن من Kick في ال community ديالهم. Kick حتى هي عندها community زويونه، ولكن اغلبية ديالها ما غاديش نقول دراري صغار، ولكن اغلبية ديالها مازال ما فاهمينش بزاف ديال الحوايج، فهمتي كيفاش؟ وانتم عارفين بطبيعة الحال، الناس ديال Twitch راكم عارفين علاش غادي يكون Kick فيها دوك النوع ديال الدراري. هادشي اللي كاين. Yeah، واحد اللعيبة اللي بغيت نسول هو انه دابا normalement كتستريمي لواحد السوايع محدده، ياك؟ اه. So وكديري هادشي quotidien. المهم ماشي انا كيفكرني كندير عليه مثلا واحد المصطلح اللي هو مثلا full time streamer. دابا انت زعما نقدروا نعتبروك باللي انت full time streamer؟ اه، تقدر تقول انا content creator streamer، حيتاش الا لاحظتوا العام اللي فات كاع ما كنت مفوكسيه كاع على انستغرام ديالي. هاد العام هذا وليت كنحط فيديوهات، كنحط ريلات، حتى في اليوتيوب حطيت فيديوهات، واخا كان شوية داكشي كان غالي عليا، حيتاش انا واحد الانسانة ماشي كاملة ولا المثالية ولا داكشي، ولكن كنبغي داك الانسان اللي يكون كيتفرج ما يتفرج في شي حاجة cringe ولا شي حاجة اللي ما غاديش يعجبها، اللي ما غاديش يعجبو. انا كنهضر على الناس، مثلا ال community ديال Free Fire، كنحط لهم شي حاجة اللي هي غادي تعجبهم، فهمتي؟ انا كمتفرج غندخل نتفرج في واحد الانسان غيعجبني شنو كنشوف، فهمتي كيفاش؟ كنحاول يكون داكشي الى حد ما perfect، الى حد ما باش الناس يعجبهم المحتوى ويديروا subscribe في Twitch، في Kick، في اليوتيوب، حيتاش اليوتيوب خاصك الخدمة عليه بزاف، plus انا ما كنعرفش نمونطي. ال miniature والمونتاج كانوا كياخذوا ليا فلوس بزاف، فهمتي؟ يعني اي فيديو حطيته تما كاينه كنخسر عليه فلوس، ووصلت لواحد la période اللي ما لقيتش ما ناكل، so I stopped اليوتيوب، حبستو. ولكن ان شاء الله غادي يرجعوا لي الكتاب ويكون خير. داكشي ان شاء الله بال discipline. Okay، so بغيت نسولك، حيت كان اللعيبة ديالي هو full time streamer، شنو هو بالنسبة لك؟ كيفاش نقدروا نحسبوا واحد full time streamer؟ حيت مثلا كاين بزاف ديال الناس كيستريميو، انا واش بنادم كيعتبرهم full time streamer ولا لا؟ ولكن المهم باش نشرح لك، full time streamer ديالي بالنسبة لي انايا هو واحد ستريمات كيديرهم كخدمه، كيدخل منهم واحد ال amount اللي كيقدر يعيش به وكيقدر عاوتاني يحقق به واحد المتطلبات اخرين من غير الاساسيه. الاساسيين. فهمتيني؟ True. هادشي بالنسبة لي. اما الا كنتي كتدخل غير مثلا واحد la somme mais نقدروا نقولوا mais واخا هكاك ماشي full time streamer، فهمتيني؟ Okay، انا غنسولك واحد السؤال: واش كتظن عندنا في المغرب full streamer؟ Full time streamer؟ Full time streamer زعما؟ واش you think زعما عندنا ناس في كاع les plateformes؟ في Twitch وفي Kick مغاربة عايشين في المغرب. كاينين اللي كنعرفوهم. لا، مغاربة عايشين في المغرب. واش Kick ولا Twitch؟ Both. Different. حيت Both. Kick كاينين. Kick كاينين، yeah, voilà. Yes. قول دابا، هي جاوب. عطاك السميات. لا، ماشي السميات، غير جاوب مازال. بجوجهم ياك كيتخلصوا فلوس، كيديروا مشاريع. By the way، الناس ديال Twitch ما كايناش هاد الهضره، الناس ديال Kick هي اللي فين بنادم كيدير فلوس، okay؟ ولكن ما تجيش تقول لي حكا ما حكا، انايا عندي مثلا واحد ال community، عندي واحد 40 واحد وغادي ندير هادوك اللي على بالي وبالكم، راه غنولي نتخلص مزيان. لا، راه ما خدامش داكشي. القليل ديال الناس اللي كيديروا بحال هكا راه ما كيتخلصوش حتى 3 2 دولار، ما كايناش. انا كنقول لكم fact. بالنسبه للناس اللي عندهم followers وعندهم بنادم كيجلس كيتفرج، راه تقدر تضرب عنده الساعه ب 1000 درهم minimum. Imagine، تخيل. ولكن راه خاص يكون عندك ناس حقيقيين. اما يجي واحد براسو مربع ويقول لك حقه ما حقه، راكم دايرين الهنود بين قوسين ال bots، غادي يجي واحد يقول لك راكم كتشدوا عليهم فلوس. Nah, that's not true. See، كيبين البنادم باللي راه عنده numbers ياك، ولكن راه بنادم ما كيتخلصش. واحد مبيكي 400 viewer، عنده 50 واحد، راه غيتخلص minimum 1 دولار، maximum 3. We're talking دابا على Kick. على Twitch، على Kick. على Yes. Kick، على Wow. Kick. اما Twitch خلاص، راه ما فيها حتى شي حاجه. Twitch الا ما درتيش انت subscribe وعاونتي داك streamer اللي كتبغي، داك streamer اللي عزيز عليك باش يبقى يستريمي ليك، راه ما غادي يدخلوا حتى شي حاجه. نتوما اللي كتعطيو فلوس في كلتا الحالتين، غير هادو كتعطيو من جيبكم في Twitch، وفي Kick بالحضور ديالكم كتدفعوا من الوقت ديالكم، نجيكم نيشان. Yeah, so دابا نقدروا نقولوا انه بحال هكاك واحد من العامل الاساسي اللي خلاك تويتشي ما بين Twitch ال Kick هو عامل ديال بحال هكا côté support، côté انه خاصك هادشي لا. ترديك واحد المدخول. لا. Mais okay. I'm شنو اللي خلاك من غير literally حيت you get attacked، هادشي علاش سويتشيتي من Twitch ل Kick؟ Literally واحد النهار قسما بالله دخلني شويه ديال support، بنادم نقدر نسميهم ليك كاع، الدراري عندي، امينوكس، ديربوب، نهيله، رانيا حتى هي، حطوا زعما دراري واحد اخرين، ما عقلتش على سميتهم، I'm so sorry. الناس اللي كانوا جاو داروا subscribe وصيفطوا gift 5 10، فهمتي كيفاش؟ Like minimum دخلت تما كاينه واحد 500 600 درهم. داك الانسان اللي هو X، I don't know him, I swear، ما عارفاش حتى شكون هو، ملي شاف بلي راه انا غادي يدخلني واحد 600 700 درهم، ناض صيفط ليا داكشي بالليل، انا راه طافيه stream. كاين واحد الانسان هو اللي كان ديما كيحضي ليا la chaîne ديالي، هو سبع، تحياتي ليك من هذا المنبر واخا ما عرفتك فين غبرتي. كان اي حاجه كتزاد في داك la chaîne كيجي كيقول لي: حكيمه، راه دخلاتك شي حاجه، حكيمه، واش انت اللي دايره هادشي؟ So انا ديك الساعه كنمشي كنريبورتي. انا جايك ب report، قسما بالله انا ما باغاش فلوس زعما ديال انني نمشي ونهب وندير ونسرق. حتى انا كان بامكاني ندير بزاف ديال الحوايج، ومن بينهم ال ads، كان بامكاني نديرهم اللي كان بنادم كيتخلص عليهم زباله فلوس. I didn't. انا كنت كنقول اللهم قليل مداوم ولا كثير مقطوع. اللهم انني دخلني واحد 500، واحد 1000، واحد 2000، حسن ما انني مثلا تدخلني 6 المليون في الشهر وانا عارفه ان في واحد النهار غادي ال compte ديالي يتحبس. انا compte ديالي ديال Twitch ضربت عليه تماره، فهمتي كيفاش؟ باش ولات عندي داك 13 K، عندي واحد ال average ديال 200، ديال 100 viewer، فهمتي كيفاش؟ It's not easy، فهمتي شنو بغيت نقول لك؟ انا ما غاديش نضحي بهذا الشيء كامل على مثلا واحد المبلغ اللي غدا ولا بعدا غدا ما غاديش يبقى ليا، فهمتي؟ خصوصا انا في ديك la période كنت محتاجه وقلت لا، I will not do this، فهمتي؟ انا ماشي كنقول لكم انا the victim here، ولكن هذاك الانسان اللي كي اتاكيني ما عرفتك شنو باغي مني انايا، literally ما عرفتك شنو باغي مني انايا. ما عمري درت ال ads، ما عمري درت داك subscribes نشريهم ونتخلص فيهم، وما عمري ما درت ال bits، وهذا الشيء ما عمري ما غادي نديرو. الا بغيتو تدعموني غتدعموني نتوما، ولا ما بغيتوش it's your choice. Yeah, so voilà. Mais okay، قبل من switch من Twitch ل Kick، c'est que قبل كنتي مثلا في Twitch ولا شي اي كنتي غنبغيو ندوي، حيت كنا دوينا على les événements واللعيبات، ونبغيو ندوي على اول événement كنتي شاركتي فيه باش في catégorie ديال best female streamer في 2023. 23. بالنسبه لل event ديال ال gaming award اللي كان في 2023، كنت شاركت فيه اول مره. كنت ديك الساعه يلاه باديه stream تقريبا 5 شهور. كنت في ديك ال5 شهور خديت partner ديالي وكنت ما عقلش واش دافع على رياض ولا لا، ولا ما عقلش، I don't think so. كانوا عندي ال numbers شي شويه، كانوا الناس كيجيو كيدخلوا كيتفرجوا، they are having fun وداك الشيء. الناس. كيشوفوا حكيمه، نعرفوا حكيمه، هاد الكماره هادي عرفوها. So وليت واحد الانسانة شوية famous في Twitch. من بعد ماشي انا اللي قيدت راسي. اويلي. لا في الاولى ولا في الثانيه، ماشي انا اللي قيدت راسي، yes. ولكن wait. ولكن ماشي هما اللي قيدوني. ولكن واش واحد من ال community. ديال شي واحد يقدر هو يقيد واحد اخر؟ اه. How؟ انا نقول لكم، so واحد الانسان غادي يجي، اقسم لكم بالله العلي العظيم الا انا مريحه، ياك، جات ديك اللعبه كنديروا 2024 ولا 2023؟ لا، 23، باقي 24. 2023 كتجي عندي نهيله بالضبط، نهيلاتون، الناس اللي كيعرفوها في Twitch راه هي viewer، الله يعمرها دار. جات عندي نهيلاتون كتبت لي message في Discord: حكيمه، واش شاركتي في ال Gaming Award وما قلتيهاش لينا؟ نوريكم دابا ال message. I was like: واش من نيتك؟ راه I didn't. وهي تصيفط ليا، قلت لي: لا، راه you did. صافي، بديت كنصيفط للدراري، قلت لهم راه انا ما عرفتش كيفاش تشاركت، واش هما يقدروا يديروا إيه، هما زعما يخلوني انا نشارك وداكشي. قالوا لي: لا، راه شي واحد اللي خاصو يدخلك. شكون اللي غادي يجي في نظركم دخلني؟ سبع. الصراحه. Okay، هاد السبع هذا viewer، نقدر نقولوا سبع، جيب لي النمرة ديال طوفيطه، يجيبها ليا، ما تكوني عطيها حتى شي واحد. انا نمرتي literally ما كنت عطيها حتى شي واحد، اقسم لكم بالله، نمرتي literally ما كنت عطيها حتى شي واحد، ياك. He is so smart صاحبي، عرفتي، ويخدم بشي حاجة ديال البوليس، راه is so good، ما يمكنش. Literally انا نمرتي ديك الساعة ما عند حتى شي واحد. واحد النهار قلت لهم: الدراري، انا راه غادي نسافر لفاس واحد السيمانة وغادي نرجع، الا قدرت كي ندير نشوف نستريمي لكم من تما كاين راه I will. واحد النهار مريحه مع الدار مع جدتي مسكينه، حتى كيصوني التليفون: الو، السلام عليكم. ما كيجاوبش داك الانسان. كندخل كنلقى الواتساب مصيفط ليا ميساجات: سلام، واش ما غتلقيش لينا داك ال live؟ شكون معايا؟ Like I don't know you، شكون انت؟ شكون؟ قال لي داك اللعيبه: الا قلت لك السمية ديالي غادي تبلوكيني وما تغوتي عليا وهادي، وانا سمحي لي بزاف، راه انا كنبغي challenge، كانت ال name ديالك زعما comme quoi challenge وجبت هاد النمره. قلت له: واش انت سبع؟ يقول لي: كيفاش عرفتها؟ قلت له: صافي، انت سبع. صافي، من تما كاينه I عرفت ديك السبع وعرفتو شنو يقدر يدير. He is so good. اي حاجه، اي حاجة بغيتيها، سبع كاين. صافي، من بعد مشيت عنده، قلت له: واش انت اللي سجلتيني؟ حيت هو الوحيد اللي عنده نمرتي. باش تسجل في سميتو في ال Gaming Award خاصك تحط Gmail ديالك، اللي هو كان عارفه، ما عرفش كيفاش عرف Gmail ديال Twitch ديالي. صيفط لي، دار Gmail، دار النمره، دار داك الكتابة هو اللي كتبها، وهز التصويره من انستغرام اللي فيها دوزام، هزها من انستغرام وحطها، هو اللي دار كلشي. Wow. سؤال، ولكن فاش كتسجل في ال Gaming Award، فاش كتدخل النمرة وال Gmail، ما كتوصلك حتى شي vérification، حتى شي لا، ما حاجه؟ كتوصل حتى شي حاجه. والو، غير No. هكا تجي تدخل des informations. هما كيتفيريفياو من بعد. حتى شي mail باش تعاود تفيريفي داكشي اللي حطيتي انت؟ لا، ما كتوصل حتى شي حاجه. ال Gaming Award، الناس اللي كاينين خدامين تما كاينه، كيدخلوا لل site، كيشوفوا الناس اللي شاركوا، الناس اللي عندهم مثلا كيقول لك عندنا مثلا يكونوا ستريماو شحال من ساعه، 30 ساعة I guess، ويكون عندهم ال viewers فوق 10 ولا شي حاجة بحال هكا. صافي، كيكون هذا العام كامل at least خدموا واحد I guess 5 شهور ولا مثلا داروا هاد السوايع هادو، فهمتي؟ ملي يدخلوا كيشوفوا انا، كيلقاوني انا عندي كاع داك الشروط وسجلوني، وكنت انا top 2 في ال Gaming Award ديال العام ديال 2023 اللي انا ما كنتش اصلا مسجله فيه. Yeah. So what do you think about like results ديال شنو كيبان لك العام؟ في ال résultat، لا، ديال بعدا ديال 2023 الاولى، بالنسبة لك ال résultat ديال 2023 كانت داتا ايفانا وكنتي تي deuxième place، من بعد بصراحة ما بقيتش عاقل شكون. صراحة كانت انا for me كانت ايفانا تستاهلها، حيت قبل مني كانت واحد البنت سميتها ايفانا، كاين ال community ديالها، كاين الناس كيعرفوها، فهمتي كيفاش؟ ما طلعت حتى شي واحد حتى شي حاجه، هي دارت سميتها بيديها. بصح ديك الشهور الاخرين غبرات، فهمتي؟ ولكن تستاهل، حيت راه خدمات اعوام قبل، خدمات واحد العام وخدمات واحد العام اللي من موراه، فهمتي؟ عاد غبرات. عندها السيدة عندها قرايتها، مشات تخدم، ربي يسهل عليها في بزاف ديال الحوايج، فهمتي كيفاش؟ ما يمكنش تحرمها من واحد الجائزة اللي هي تستاهلها غير حيتاش ما كانتش في هذه الاعوام الاخيره، فهمتي؟ كانت تستاهلها بكل جداره واستحقاق. Okay. وهادشي في 2023. So في 2024 كانت ثاني مشاركة ليك. انا واحد الحاجة الصراحة اللي I respect هي انه مثلا بنادم اللي كيشارك في عام كيقول لك لا مابقاش باغي نعاود نشارك. Par contre انت لا، عاود شاركت. داروا، فهمتي، داروا في ولكن العام الاول، بلاتي. داروا في العام الثاني وغيديروا هي راه كانت، هي راه في 23 راه ماشي اللي بغات تشارك. هما اللي يدفعوا. بحال تقول لي غير تبزات عليك وصافي. ماشي تبزات عليا، I was happy، not gonna lie. لا. ماشي زعما نقول لك زعما انت ما كانش عندك واحد l'idée، جيتي لقيتي راسك. لا، انا اصلا ما كنتش عارفه بلي راه كاينه واحد الحاجة سميتها ال gaming. Voilà، زعما جيتي لقيتي راسك بحال هكا. يعني ديال كاين واحد ال event غادي يدار، ولكن ماشي ديال انك يعطيك bravo بلا you did well وهذا العام خدمتي مزيان، العام الجاي ان شاء الله ديري لنا content واحد اخر، فهمتي كيفاش؟ Like no one care. انا for me انا راه دايرة داك الشيء راه غير for fun، راه انا كنلعب، كنستريمي، كنضحك، كنطلع على بنادم، كنشطو، فهمتي كيفاش؟ انا stream ديالي كتدخل كتضحك كيف ما بغيتي، واخا يكون عندك dirty mind غير ما تخسرش الهضره، دير اللي بغيتي، حتى بغيتي تنمر عليا ما عنديش مشكل، فهمتي كيفاش؟ داك الشيء بنادم كيلقى واحد الحرية ديالو اللي ماشي حرية حيت ما كاينش تخسر الهضره، ولكن حرية محترمه، نقدروا نقولوا حرية محترمه، فهمتي؟ So من بعد ما لقيت راسي انني تشاركت تما كاينه، I was so happy. وكان سولني قال لي واش it's fine، قلت له راه بالعكس، انا كون كنت عارفه كنت غنتسجل، حيتاش كديريها حتى مثلا انا عارفه راسي ما غاديش نربح، ولكن at least راه بنادم غادي يعرفني، راه كاينه هاد البنت سميتها حكيمة كتستريمي، بنادم خارج من Twitch. يعني it's win win. It's win win، ولكن ما كنتش متوقعه انني غنكون top 2، فهمتي كيفاش؟ يعني بزاف ديال الناس فوطاو عليا. دابا سؤال، هذاك فاش انت مشيتي زعما لقيتي راسك top 2، واش تموتيفيتي ولا؟ Yes, I was like ال reaction ديالك؟ قلت ال community ديالي next year ديالنا، ما يحيدهاش لينا حتى شي واحد. Try hard زعما داك ال year زعما كنت كنستريمي، كنخرج اي event كاينه انا فيه، اي حاجة انا كاينه فيها، اي game خرجت كنلعبها، فهمتي كيفاش؟ السوايع كنت كندير بزاف، او في الاخر ما كتبش. Okay، بالنسبة ل 2024، واش نقدروا نعتبروا باللي 2024 هو ال peak ديالك ولا مازال جاي ال peak من هنا للقدام؟ ان شاء الله، انا I'm trying، ياك، ان شاء الله يكون خير. I'm trying ان ما تكونش هذاك 2024 هو ال prime ديالي، ان شاء الله تكون شي حاجة من هنا لقدام. But we believe ان حكيمة the best female streamers of the year. Thank you. 2024. Thank you. We believe. Thank you. Yeah, and بالحديث على 2024، c'est صراحة 2024 بالرجوله في ال awards كان bizarre، فهمتيني؟ بغير ما تبغيش دبر راسك، mais كان vraiment bizarre ديال بصح، وخصوصا like في ال female streamer. So تقدري تعاودي على like على l'expérience ديالك انت ال best female streamer وداكشي كيفاش بان لك، وراكي عارفه، go ahead. زعما كون كنتي behind the scenes، ماشي بحالنا حنا كنا غير جالسين. Yeah, true. I'm sorry بعدا الناس اللي لقاو مشكل ديال انهم ما قدروش يدخلوا ال event، خصوصا البنات اللي كانوا خاصهم يكونوا تما كاينه بحال بيتي، ما عرفتش علاش ما كنتيش تما كاينه. I'm so sorry حيتاش ما خلاوكش تدخلي، حيتاش انت من الدريات الاولى اللي خديتي best female streamer، so normalement خاصك تكوني من ال VIP. بالنسبة لي انا التجربة ديالي كانت تجربه زويونه the end of the end. ما غاديش نقول لا حيتاش انا ما ربحتش هادي. بالنسبة لي انايا ما عرفتش واش الناس واحد اخرين غيتفقوا معايا ولا لا. بالنسبة لي كان واحد التحكيم اللي هو ظالم. جا عندي jury، ما واحد ما جوج، قالوا لي ما كناش كنتوقعوا هذه النتيجة هذه، كنا حنا فوطينا عليك وانت اكثر وحده زعما شفناك كتخدمي على راسك وهادي وهادي وهادي. كنشكرهم بزاف، ما غاديش نقول سمياتهم، كنشكرهم بزاف على الدعم ديالهم المعنوي. I appreciate that for real. بالنسبة لي انايا كنشوف باللي واحد الانسانة ما ستريماتش هذا العام هذا ديال 2024 اولا ستريمات واحد 3 شهور الاخرى ب viewer ديال 10 ولا 7، for me انا ما عرفتش عليكم نتوما، ما كتستاهلش انها تكون top female streamer ديال 2024، حيت الدراري اللي ما فاهمينش ديال 2024 راه كتحسب على العام اللي فات، يعني شنو درتي داك العام اللي فات كامل. يعني الناس اللي ربحوا ديال 2022 راه شافوا ديال 21 شنو داروا، 23 شافوا ديال 22 شنو داروا، 24 كيشوفوا ديال 23 شنو داروا. هادشي اللي انا بغيت نشرحه للناس، حيتاش بنادم ما غاديش نقول مكلخ، ولكن بنادم كيكون ما فاهمش وما باحتش وغي سامع. الدراري اللي كيسمعوا كنتمنى غير تقلبوا ديروا شوية د المجهود قبل ما تسبوا، قبل ما تعايروا، قبل ما تجاجيو اولا تحكموا على شي حد. هادشي اللي بغيت نقول. اما بالنسبة لي انا كيف قلت لكم راه كان بالنسبة لي كنقول ماشي عادل، ولكن it is what it is صافي. بصحة وراحه. فرحت بزاف حيت جيت شفت الناس، وفرحت بزاف الناس سيبورتاوني. حيتاش انا ملي كنت جالسة تما كاينه، انا ما نقدرش ننافق. بنادم دار عليا reel، انا محساده، نط ما نقدرش ننافق. انا واحد الانسانة لست بمنافقه. البنت تلاقيت معاها كنا كنلعبوا في RP، تلاقيت معاها two times، I was so happy. انا اكثر وحده كت supporter الدريات بشهادة الجميع. كاينين الدريات ديال Twitch، كاينين الدريات ديال Kick اللي عرفت تقريبا شي جوج منهم. انا بالعكس واحد الانسانة كدعم البنات، حيتاش هاد الميدان ديال الالعاب الالكترونية ما كاينش البنات بزاف، وما غاديش نقول انه ذكوري، وانما كاينين بزاف ديال الناس اللي كيسبوا البنت وكيقولوا لها سيري لكوزينتك، بحال اللي الكوزينة راه عيب. الكوزينة حبيبي وحبيبتي راه كاملين كنمشيو ليها ملي كيكون فينا الجوع، so راه ماشي معيوره. لقاو شي حاجة زوينة ولا شي حاجة جديدة اللي تقدروا تيوزيوها وتعصبوا بها البنات. انا بالعكس راه بالفرحات عليا واحد يقول لي سيري لكوزينتك، اجي نسلخك ونمشي لكوزينتي. So هادشي اللي بغيت نقول. بالعكس كيعجبني ن supporter البنات، حيت حنا قلالات في هاد ال domaine، والبنات الدراري كي supporter يو بعضياتهم. نتوما please supporter يو بعضياتكم، بركة من الحسد والغيره، راه ما غتوصلنا حتى شي حاجه. بالعكس نديروا اليد في اليد ونزيدوا بهادشي القدام، حيت راه مزيان ليك وليا وليا. هادشي اللي بغيت نقول. نديروا اليد في اليد، شكرا. هادشي اللي بغيت نقول. اما بالنسبة كانوا بزاف ديال المشاكل صراحة في ال gaming world، حيتاش انا كنقول ديما السفينة اللي كتمشي فيها جوج ريوصه، اللي جوج قبطان، قبطين قبطين قبطانات. قبطانين. قبطانون قبطانين، فيها زعما ما فيهاش قبطان واحد، فيها بزاف، راه ما غاديش تمشي، ما غتوصلش اصلا، ما غتوصلش للوجهه ديالها. داكشي علاش، حيتاش كان واحد تلاحم، كيفاش تكون الفكرة ديال التلاحم؟ عجبتني. كان واحد التلاحم ما بين ال MGE وما بين ال Gaming Award، شي كيشرق شي كيغرب. ال MGE ما عارفينش شكون هما streamers، ما عارفين شكون هما content creator، الا الناس اللي فوق 500، فوق 700 K عاد كيعرفوهم. راه كاين فرق ما بين content creator و streamer. streamer راه يقدر يكون content creator، ولكن راه content creator ما يقدرش يكون streamer، حيتاش ال content creator كتكون واحد الفكرة كيشدها كيكتبها سكريبت، كيطلق كاميرا كيهضر بالطريقة اللي بغا، ما عجباتوش كيمسح كيعاود. streamer لا، راه live، اي حاجة كيقولها صافي راه مشات عليه، فهمتوا؟ راه اي واحد عنده ما يقول راه يقدر يكون streamer، ولكن ماشي اي واحد يقدر مثلا يقلبها من content creator ل streamer. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. داكشي علاش ال MGE انا كنشوفهم باللي كانوا كيعرفوا content creator اكثر من streamer. streamer راه ال full focus ديالو هو Twitch، Kick، اي بلاصة كيدير فيها هو زعما ال content ديالو. اما الناس الاخرين راه كي focus يو على انستغرام، تيك توك، يوتيوب، فهمتي كيفاش كيكون content. Guys، بالنسبة للناس ديال Twitch، راه بدلت، وليت كنمشي ل Kick، تقريبا كن streamer يوميا من غير السبت، حيت السبت كنبغي نخرج شي شويه، و maybe الحد sometimes، ماشي ديما. اخليكم على القرص في انستغرام. كن streamer غالبا مع 8، غالبا مع 8، ولا كنت غنلعب Free Fire كن streamer ها تقريبا مع 2. Okay، صراحة جاني واحد السؤال دابا، هو واش انت مع ان اي واحد يقدر يبغي ي switch، like تنصحيه زعما ي switch من Twitch ل Kick، ولا كاينين des cas spécial هما اللي خاصهم ي switch يو و des cas لا؟ من Twitch ل Kick؟ Yes sir. من Twitch ل Kick، okay. بالنسبة للناس اللي غادي يجيو من Twitch ل Kick، انايا كانسانه ما غاديش نقول لكم حكا راه ال Kick كت promoter ها وديك الشيء، راكم نتوما عارفين داك الفلوس منين جايين. انا بعدا كنشوف على انني خدمت واحد الساعة غنتخلص عليها، I don't give a shit منين جاية داك الفلوس، فهمتي؟ بحال واحد الانسانة خدامه مسكينه، راه قلت قبيلة المثال، خدامه مسكينه في اوتيل، واحد جوج بنت ولد كيدخلوا كيديروا الحرام، so هي غتاخذ الذنب حيت هي نقات لهم الدنيا وغسلات وداك الشيء وخلصها l'hôtel. I don't think so، فهمتي كيفاش؟ انا واحد الانسانة امية ما عارفاش، so نتوما قولوا لي، حيت انا for me داك الفلوس انا كنتعب عليهم، انا اللي كنبقى حاط جالسة حاطه جالسة واحد 8 سوايع، 6 سوايع وكن streamer وما غادي يدخلني حتى شي ريال. نتوما كناس خاصكم كيف ما تبغيو ليا الخير في السراء غتبغيو ليا حتى زعما في الضراء، غتبغيو ليا حتى في السراء. حنا علاش ديما فاش كيكون واحد الانسان اللي مسكين ما عندوش ونبقى نقولوا اه مسكين خاصنا نعاونوه، كن push يوه. ومن بعد كنقول له ولد الحرام دار الفلوس. Bro، راه yes، راه نتوما بوشيتيونا باش نديرو فلوس، ولكن حنا راه ماشي نكاري الخير. راه ملي غنديرو شي حاجة راه غادي نديرو giveaway. انا مثلا درت giveaway على monitor، واخا ما كتدخلنيش شي مبلغ اللي هو كبير، فهمتي كيفاش؟ نديرو giveaway على PC، نديرو giveaway على هادي، giveaway على هادي، حنا مستافدين وانتم مستافدين. هادشي اللي بغيت نقول. اما بالنسبة لاي واحد باغي يبدل من Twitch ل Kick، الا انت واحد الانسان مقتنع بهادشي اللي قلت، yes، you can do it، حيتاش في Twitch، في Kick كتخلص الساعه، ولكن من الاحسن ان يكون عندك واحد ال basique ديال ال viewers اللي غادي تمشي به ال Kick. والله يسهل على اي واحد. والدراري ديال اليوتيوب، بغيت نقول لكم واحد الحاجة اللي كنصيحه اخيرة مني. انا واحد الانسانة ما فاهماش في هاد الدنيا، ياك؟ تقدروا تكونوا نتوما فاهمين اكثر مني، ولكن الحاجة اللي غادي نقول لكم، الا بغيتي تبدا شي حاجة بداها، ولكن عرف راسك انك غادي تكمل فيها وماشي غتبدا وغادي تحبس. بغيتي تبدا واحد الحاجه، عارف انك غتعطي فيها، بدا. ماشي غير حيتاش الناس كيصوروا فلوس بالتنمر وبتخسر الهضرة وبالكذوب، so انت غادي دير نفس الحاجه. يكونوا عندك انت مبادئ للناس اللي ما عندهمش. الناس اللي ما باغينش مبادئ، من حقك دير اللي بغيتي، ولكن راه ماشي اي حاجة فيها الفلوس. ربما انت ما مقبولش، ربما هضرتك ما مقبولاش، ربما انت ما كتعرفش تهضر، ربما انت ممل، فهمتي كيفاش؟ الا بغيتي تدخل على شي حاجة عرف على ايش داخل، ماشي بنادم يزوق لك الهضرة ويقول لك صافي سير ستريمي في Kick، شري، خسر فلوس على ال PC، زبالة فلوس، وتجي تستريمي و viewer واحد ما يكونش عندك. نصيحة من القلب، قسما بالله. الله يسهل على اي واحد بغى يدير شي حاجه، ولكن قبل ما تحط رجلك عرف الرجل الاخرى فين غادي تحطها. شكرا لكم بزاف. حلو. سؤال الاخر بالنسبة لكم بجوج، واش كيبان لكم Twitch هو اصعب plateforme تقدر تطلع فيها l'audience؟ Yes، for me yes. Yes، for me. حيت صعيبة بزاف. وتحية للناس اللي كيستريموا في Twitch، تحية للناس اللي كيستريموا في Kick، تحية لل content creator. الله يسهل على اي واحد، وبغيو الخير تلقاوه. I think هذيك خاصها تسالي. صافي.